صباح النور يا جماعة، وشنو أحوالكم؟ نرجع لكم اليوم في حلقة جديدة من المغامرة، ونحب نوريكم وين بحرت أمس. ايش قولكم يا جماعة؟ هاي تو قايد باش نودعوا البلاصة المزيانة هذه ونمشيو الكاس اللي هي ال destination الجاية متاعنا. قولوا bye bye لل camping كما كنتوا تشوفوا، اللي هو جاي في ارض كما نقول فلاحية، جاي بحذا البحر، وانا كل واحد حال camping يجي وجماعه يحطوا كراهبهم ويحطوا les tentes نتاعهم. ايوا donc توا نبداو الطلوع اللي هي برجولية ماشي سهلة، على خاطر ثنيه متاع حوم، عرفتها. نقولوا بسم الله، نتوكل على ربي ونطلعوا الكاش. ايوه باش نحكيكم على الطرفه ذي، على خاطر اني في الثنية قلت نحب نمشي نفطر في restaurant يكون تاع traditionnel هكا نتاع locaux، عرفت جماعة اتراك. يا اخي نلقى جماعة ذوبا كل قاعدين، هانم قاعدين يفطروا ولا الله اعلم عليهم كيفاش يعملوا. قلت هاي برا ننطلق. يا اخي قبلوني الحق، عطاوني ناكل وكل، واني ماشي في بالي هذا restaurant ولا au pire des cas باش يطلع فرح ولا حاجة كيك. يا اخي ما نطولش عليكم، طلع فرق تاع 40 يوم. donc الفرق نتاعهم لهنا راكم يقراو في القران ويعزيو. donc كملت عزيت السيد اللي مرته توفات. وتوا نكملوا الرحلة نتاعنا. hop الماكلة نتاعهم كانت بنينه. ايواش مادام شارجينا les batteries نتاعنا، خليني نحكي لكم شوية على اللي صار لي في تركيا من اللي وصلت. عندي 4 ايام هكاكا. اول حاجة بديت في تشانيكالي وبعد مشيت لازمير. حكم الخطة نتاعي كانت ما نتعداش لاسطنبول، خاطرني سافرت لها قبل وما قلت غير ما نعاودها، وكانت ممكن خطوة باهية على خاطر تركيا كما خليتها على بلاصة مزيانة، ماكلة بنينة وعباد تحفونين. أما الأسوام تطورت شوية في السنين الأخرانيين ولات أغلى من اللي كانت قبل. نتمتعوا بالبحر والساحل نتاع تركيا، البلاصة دي معروفة في العالم كل كا الايامات هذوما. ومن بعد نكملوا نمشيو لوسط تركيا، كابادوكيا ان شاء الله. Juste نحب نرجع بكم لحظة على خاطر فما بحر صغير الجماعة يعوموا فيه. اذا نجم نطلع من هنا تشوفوا شو. Hop là، اها، شفتوا يا جماعة كيفاش؟ هذا بحر جاي على ثنية l'autoroute، تشوفها هكا هكا يا جماعة، تهبط يذولي مغاديكا يمشيو يعوموا. Est-ce que ترى عطينا كعبة vue مزيان عاد على الجمهور يتمتع. Voilà، صحة والله. ذولي تنجم تكري parasol ولا تنجم تجيب parasol نتاعك معاك. اوف، تفرجك الازرق، couleur هذيك مش couleur، هذاك مش normal برجولية. واو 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 واو، ايه هذا لازم نرجع له. باش وصلنا لمدينة كاش مالا، وتوا نحن في المارينا متاعهم، وتوا الوجهة متاعنا هي l'hôtel اللي normalement نلقاه في الجزيرة اللي مقابلة هذيك.